لمنزلنا مرة أخرى. ماذا تريد رومي منا مجددا؟ ربما تحتاج مساعدتنا، إذن يجب أن نفتح الباب لها فورا. خذوا صندوق الغموض هذا وافتحوا. شكرا لك يا رومي، لكن ماذا نفعل بهذا الصندوق الغامض؟ عليكم أن تفتحوها وتجدوا الدليل. بهذه الطريقة فقط يمكنكم إيقاف وحش البحر اليدوي وهزيمته. لم أستطع فعل ذلك لأن وحش البحر اليدوي قوي جدا. أنا أعتمد عليكم، يمكنكم فعلها. مع السلامة رومي، شكرا لقد سمعتم رومي، والآن يجب أن نفتح صندوق الغموض هذا، صندوق بحر اليدين. ماذا ننتظر؟ لا أصدق أن رومي أحضرت لنا صندوق غموض وحش بحر اليدين الحقيقي. السؤال هو لماذا أحضرته لنا رومي؟ انظروا إلى هذا الصندوق، هنا وحش هاندميرس عليه ويد دامية جدا، والوحش يبدو قبيحا للغاية. هل سمعتم رومي؟ يجب علينا أن نفتح صندوق هاندميرس الغامض هذا معكم الآن. انتظروا، شعر رومي يخرج من الصندوق. سنفتح الصندوق الآن على أي حال في 3 2 1. انظروا ماذا يوجد بالداخل. يا إلهي، يوجد سمكة قرش كاملة هنا. لا أستطيع تصديق ذلك أبدا. انظروا إليه جيدا، لديه أسنان حادة جدا بالفعل. هذا يعني أن وحش البحر اليدوي قد أكل سمكة قرش كاملة. لكن هناك المزيد. فيه فيلم عن وحش البحر اليدوي. تعرفون؟ ها هو وحش البحر اليدوي مطبوع مرة أخرى على الغلاف. لا أريد حتى أن أعرف ما الذي يحتويه هذا الفيلم. هيا بنا نشاهده على الفور. قبل أن نشاهد فيلم وحش البحر اليدوي معا الآن، اتركوا إعجابا لرومي، وسأضع الفيلم الآن في 3 2 1. ها هو وحش البحر اليدوي. كم هو قبيح شكله، كأنه دودة. وهل تخرج يد صغيرة؟ وهذه هي الإحداثيات بالضبط. هناك عند البحيرة يفترض أن يكون، يمكنكم رؤيته. رومي أعطانا دلائل. هنا عند هذه النقطة الحمراء وحش اليد البحري، لكن كيف يمكن لوحش كهذا أن يعيش بيد واحدة فقط؟ انظر إليه، نحن الآن مباشرة عند البحيرة. أنا متحمس لأرى ما سيحدث الآن. هل تعتقد حقا أن وحش اليد البحري موجود هناك بالضبط؟ حتى الآن لا أرى شيئا، فقط قوارب محطمة وغابة. بالطبع القوارب حطمها وحش اليد البحري. أنا متشوق لما سيحدث الآن. ها هو ذا، تلك اليد، وحش اليد، يمكنكم رؤيته، اليد التي تطل من الماء. لا تخلطوا الأمر، تحته لا يزال وحش عملاق. لا أستطيع أن أنظر إطلاقا. لقد أطفأت التلفاز يا أصدقاء. هذا يعني أن رومي تحتاج مساعدتنا الآن. لكن ربما توجد أدلة أخرى مخبأة في صندوق غموض بحر اليد. دعنا نرى ما الذي لا يزال بالداخل. قلادة زرقاء من وحش بحر اليد. هذا منطقي لأن الماء أزرق أيضا. بهذا تم تقييد وحش البحر اليدوي. انتبه، إنها ثقيلة جدا. ماذا يوجد بداخلها أيضا؟ أوه لا، ما هذا؟ قلب بشري، لكن لمن هذا؟ ربما من جينو أو ميرا أو سوي. لهذا أرادت رومي أن نفتح صندوق الغموض هذا. هي بحاجة ماسة لمساعدتنا. لكن فيها المزيد. هل ترى؟ لا أرى شيئا بعد. الصندوق كله فارغ. انظر، هنا فلاشة داخل الصندوق. ماذا تفعل فلاشة في صندوق الغموض هذا؟ ترونها يا أصدقاء وهي سوداء. ماذا لو كان هذا تلميحا من رومي؟ يجب أن نرى فورا ما على هذا الفلاش. أنا متشوق جدا لأعرف ما عليه. إنها خريطة لوحش البحر اليدوي. هل ترون هنا أماكن كثيرة يتواجد فيها وحش البحر اليدوي؟ هنا بالأسفل مثلا سفينة غارقة دمرها وحش البحر اليدوي، وهنا في الأسفل صندوق كنز يحرسه وحش البحر اليدوي. وانظروا كم هو ضخم، بحجم جبل كامل. اليوم سنحلق بطائرتنا المسيرة فوق الأماكن ال5 كلها ونهزم وحش البحر اليدوي جميعا حتى نصل إلى 10,000 إعجاب. وسنطير الآن فورا بطائرتنا المسيرة إلى السفينة الغارقة. لقد رأيتم السفينة الغارقة على الخريطة، والبحيرة مليئة بالسفن. نأمل ألا تكون الخريطة علامة سيئة، وأننا لن نرى الآن سفينة غارقة محطمة حقا. سنحلق معكم الآن فوق المنطقة بأكملها، وخاصة الشاطئ. ترون ذلك؟ هنا شاطئ ومياه جنبا إلى جنب. هل تظن أن رومي سيكون هناك؟ لا يمكننا معرفة ذلك إلا بمشاهدة هذا الفيديو حتى النهاية والضغط على زر الإعجاب. ألا تودون أن تعرفوا؟ لا، رومي وسيهان مونستر يتقاتلان لأول مرة. تشاهدون هذا مباشرة هنا يا جماعة. رومي
تحاول هزيمة وحش اليد البحري، وترون مدى قوة رومي. لديها فرصة جيدة جدا. وحش اليد البحري غطس تحت الماء، رومي ليس لديها فرصة وهو تحت الماء. بالطبع. لماذا؟ رومي ربما تستطيع حبس أنفاسها لدقيقة أو دقيقتين مثلنا، لكنكم رأيتم وحش اليد البحري تلقى ضربات قوية من رومي. يا جماعة، الكل يضع إعجابا الآن لرومي. إنها مقاتلتنا، فتاتنا المفضلة، شخصيتنا المفضلة. أنا أطير الآن لأعلى لكي نحصل على رؤية أفضل، لكنني لم أعد أرى وحش اليد البحري. أين ذهب الوحش الآن فجأة؟ لكنكم ترون كم الماء قذر. في كل مرة كان وحش اليد البحري موجودا بالطبع، لكن علينا فقط أن نبحث عن وحش يد بحرية. نعم بالطبع، لكن يكفي أن تطل اليد من الماء، عندها سنعرف فورا. وأنتم أيضا ستعرفون الآن أن وحش اليد البحري بأكمله تحتها. انظروا، بعض الناس يجلسون تحت الأشجار يبحثون عن الظل من وحش البحيرة اليدوي. ربما لا يعلمون أن وحش البحيرة اليدوي موجود الآن تحديدا في هذه البحيرة عند السفينة الغارقة. انظروا هنا، يمكنكم أن تروا الآن يا رفاق. ها هي السفينة، ترونها؟ سنطير الآن إلى السفينة، لكنها لم تغرق بعد. إنه ليس مجرد سفينة، بل هما حتى سفينتان، وهم طوال للغاية. السفينة تستطيع بالتأكيد هزيمة وحوش البحر، لكن الجيد هو أن السفن لا تزال تبحر في البحيرة. الحمد لله يا جماعة، اتركوا إعجابا كبيرا. سنطير الآن. لا، وحش اليد البحري يهاجم السفينة. لا أصدق ذلك، اليد تهاجم السفينة والسفينة تغرق. بالطبع دمرت السفينة ببساطة على يد وحش البحر. لقد رأيتم مدى قوته، ولهذا السبب أيضا السفينة الغارقة على خريطتنا، وكنت أظن أن هذا مجرد علامة سيئة، لكنكم رأيتم الآن مباشرة وحش البحر اليدوي دمر سفينة كبيرة كاملة. هناك سفينة أخرى أمامكم، هل ترونها؟ إنها على الشاطئ ورمادية بالكامل، ولكنه لم يدمر بعد، إنه لا يزال كاملا وسليما. سأطير إلى هناك، فهي تبدو مهجورة كسفينة أشباح. هل تعتقد أن الناس غادروا السفينة بسرعة كبيرة لأنهم رأوا للتو كيف دمر وحش البحر سفينة؟ بالطبع سأغادر ذاك فورا. أيضا السفينة الثانية يمكنها تدمير وحش اليد البحري أيضا، لكن ربما اختبأت رومي على متن السفينة. سأحلق فوق السطح كله. ترون الطابق العلوي من السفينة، لا يوجد أحد. لا يوجد أحد على متن السفينة، لقد فروا جميعا. هرب. أنا الآن أتفقد السفينة ببطء، لكن لا أرى شيئا. لا يوجد أحد حقا. أتمنى أن ميكتي وحش البحر الآن. السفينة اسمها أوشيانر مثل المحيط، مع أنها في نهر أو في بحيرة. سنعود يا أصدقاء، يجب أن نعود إلى اليابسة. هناك قاتلت رومي وحش البحر اليدوي، ولكننا للأسف فقدنا رومي. ربما لا تزال على اليابسة. ها هي سفينة أخرى وهي لا تزال تبحر. لا، لقد نجت. السفينة ما زالت تواصل الإبحار، لكن لا يمكننا فعل شيء. ماذا لو هاجم وحش اليد البحري السفينة مرة أخرى؟ فقط شخص واحد لديه فرصة ضد وحش اليد البحري، وهذا هو رومي. كلنا نعلم أن رومي أقوى من وحش اليد البحري، لكني لا أجده. لم أعد أجد رومي أيضا. دعنا نعود إلى الخريطة. لدينا أماكن أخرى يمكننا الطيران إليها. هل تعتقد أن رومي هرب بعد القتال؟ دعنا نرى. وحش اليد البحري دمر سفينة للتو، وقد رأيتموه بأنفسكم. وحش اليد البحري يقع بالضبط عند هذه الإحداثيات 51 درجة شمالا و92 درجة غربا، وهذه البحيرة تبعد عنا 5 دقائق فقط. رومي بحاجة لمساعدتنا، وسنطلق طائرتنا المسيرة الآن. هكذا يبدو وحش اليد البحري، لذا ابقوا متيقظين. سنطلق الدرون في 3 2 1. لقد طرنا بالدرون مباشرة إلى الإحداثيات، وها هو ذاك البحر أمامكم. هل تعتقد حقا أن وحش اليد البحرية هناك؟ يجب أن يكون وحش البحر اليدوي هناك. لا أستطيع تخيل غير ذلك. إنها رومي، وهي تبحث عن وحش البحيرة. إذا نحن بالتأكيد عند البحيرة الصحيحة. هناك وحش البحيرة، لكن رومي اختفت في مكان ما. ربما لديها بالفعل خيط ساخن، ربما تعرف بالفعل أين وحش البحيرة. البحيرة كبيرة، لذلك لا نعرف بالضبط أين الوحش. عليكم الانتباه لذلك. هذه يد تبرز دائما من الماء، جرد يد واحدة فقط وتحتها الوحش في البحيرة. سنحلق أبعد. سنبحث الآن عن كل شيء. نعلم بالتأكيد أن رومي موجود هنا بالفعل، لكن أين وحش البحر اليد؟ سنكمل الطيران. ورومي هنا بالفعل، وترون إنها تدقق النظر في البحيرة. لقد وجدت الوحش. هذه يعني أن رومي تعلم أن وحش بحر اليد موجود في هذه البحيرة. الآن علينا فقط أن نحلق بالدرون لمسافة طويلة، ثم سنراه ونجده. من أجلكم سنحلق الآن بدروننا فوق هذه البحيرة، ونأمل أن نجد وحش بحر اليد. ستكون هذه المرة الأولى التي نرى فيها وحش بحر اليد مباشرة معكم. كنت على وشك هناك اليد.
هناك حقا وحش اليد البحري في البحيرة. لقد رأيتموها، اليد خرجت والتفتت. وهل تعلمون ماذا يعني هذا؟ عندما تظهر اليد فقط تحتها يوجد وحش اليد البحري بأكمله. سأواصل التحليق فوق البحيرة لأجلكم، ربما نجد. أوه لا، هنا وحش اليد البحري بأكمله، يمكنكم رؤيته. يبدو كدودة، مقرف حقا، لزج. لكن أين ذهب؟ هل هرب؟ بالتأكيد ربما هرب أو ربما غطس. يجب أن نتصل برومي حتما ونخبرها أننا وجدنا وحش البحر اليدوي. ماذا ننتظر لنتصل برومي؟ نحن نتصل برومي الآن، نأمل أن ترد على الهاتف. يجب أن نخبرها حتما أننا رأينا وحش البحر اليدوي. مرحبا رومي، لقد رأينا وحش البحر اليدوي لكننا فقدناه. هل تعرفين أين ذهب وأين ذهبت أنت؟ أنا في طريقي إلى الجزيرة المهجورة، بالضبط إلى حيث يتجه وحش اليد البحري الآن. إذا قلت أنك رأيته وحتى رأيتني، فلا بد أن شيئا ما يحدث هناك لا نفهمه بعد. حلقوا بطائرتكم المسيرة إلى هناك أيضا. امسحوا الساحل والأقواس الصخرية والضباب الكثيف فوق الماء. بجانب الجزيرة هناك بحيرة. إن كان الوحش يتواجد هناك حقا، فقد تظهر الدرون حركات لا أراها من هنا. انتبهوا بشكل خاص لحافة البحيرة. هناك حسب التقارير القديمة يفترض أن يكون الأكثر نشاطاً، وتفحصوا كل حركة أمواج غير عادية مهما بدت صغيرة. أشعر بالفعل كيف يتغير البحر. الأمواج تضرب بعنف أكثر، وكأن شيئاً يدور تحت السطح. سأذهب أبعد، أقرب إلى الساحل، أقرب إلى ما يكون هناك في الأسفل. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. أنا نزيستا في اسمي وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا؟ نحن الآن هنا عند البحيرة، حيث تم تصوير المعركة بين إلكان ماها ووحش البحر اليدوي. الناس هنا صوروا الوحشين مباشرة على البحيرة. أنا متشوق، أتمنى أن نجد نحن الاثنان معكم هناك القتال الحقيقي، هاند ميرس مونستر ضد إلكان مايا. نأمل ألا نتأخر ونتمكن بالدرون من رؤية كل شيء في البحيرة. ترون حجم البحيرة، يتسعان بالتأكيد لوحشين عملاقين. هناك إلكان ماها ووحش هانسي، يمكنكم رؤيتهما. وحش هانسي وإلكان ماها يتقاتلان. ترونه الآن مباشرة على دروننا، يتقاتلون، لكن من سيفوز؟ لا أعرف، الناس اختفوا. ضع إعجابا الآن بالتأكيد، لقد رأيتموه كلاهما في هذه البحيرة. إذن وصلنا للمكان الصحيح بالدرون. يجب أن نصور هذه البحيرة بالكامل بالدرون. هذا ما سنفعله بكم الآن. لا تطفئوا يا أصدقاء، انظروا إلى الأسفل كم هو مخيف. هذا يبدو رصيفا، يا إلهي يوجد طفلان يلوحون حتى لكاميرتنا. ماذا يحدث هناك؟ وحشان يتقاتلان الآن. لا أعرف، فلنقرب الدرون أكثر من الأطفال. أكيد يريدون أن يخبرونا شيئا. بلى، يريدون الكلام، ينظرون مباشرة إلى درون الكاميرا. لايك لهذين الشجاعين المتسلقين. يركضون على الرصيف مباشرة في البحيرة. هم لا يعلمون أن هناك إلجران ماها وآكل الأيدي. يجب أن يغادروا المكان فورا. هل يمكننا تحذيرهم؟ الناس يشيرون إلى لافتتي. معك حق، انظروا إلى هذا مكتوب سيتر وإلكان ماها في البحيرة. تحذير. لا، هذا غير موجود. بالضبط حيث نحن، هانسي مونستر وإلكان ماها بالضبط هناك، ما زالوا يشيرون إليه. متشوق، سأصعد أعلى، لعلنا نراهما. هناك إلكان ماها. صحيح، إلكان ماها هناك مع الأطفال. الأطفال يجب أن يرحلوا. حطوا لايك للأطفال، هم أعطونا للتو تلميحا بأن إلكان ماها هنا في البحيرة. الآن ينقصنا وحش الهانسي. إن كان موجودا أيضا فالأطفال محقون تماما. هل لاحظت شيئا بالخارج؟ كان إلكان ماها وحده هنا للتو، لم يكن لوحش البحر اليدوي أي أثر. هل تخبرني أن إلكان ماها فاز بالمعركة ضد وحش هانسي؟ أعتقد ذلك، رأيت إلكان ماها فقط. ألم تروه أنتم أيضا؟ لا يمكن هذا، بهذا يجب أن يحسم القتال. سأواصل الطيران، وانظروا كم هو قذر سطح الماء. لم أعد أرى الماء من خلال الدرون، كل شيء مليء بالنباتات. البحيرة كلها صفراء تماما وممتلئة بالنفاذ. هذا وحش اليد البحرية. يعني كلاهما حيان. طبعا وحش البحر اختبأ فقط هناك بين النباتات. لقد رأيتم اليد تخرج من الماء يا قوم. هذا يعني أن إلكان ماها ووحش البحر اليدوي لا يزالان هنا. كلاهما قاتل وكلاهما انسحب، لكن في نفس البحيرة.
لا تطفئوا أصدقائي، هذه دروننا. نرتفع الآن قليلا، يجب أن نرى من سيفوز. الجيد هو أن الوحشين ما زالا بنفس البحيرة لكنهما اختبئا. هذا يعني أن القتال التالي قد يبدأ قريبا. أنا متشوق فلا تغادر. هناك شيء. ما هذا هناك؟ مين كان؟ لم يكن إلي كان ماها. دعني أعيد، من كان ذلك؟ لم يكن ذلك إلكان ماها ولا هانسي مونستر. لا أعرف مكان. هناك. أوه لا، الكان ماها يقاتل وحوش البحر اليدوية، وهانسي مونستر يفوز. وحش البحر اليدوي قد هزم الكان ماها. ظننت أن إلكان ماها هو أقوى وأشرس سمكة في العالم. لكن من كانت هذه الشخصية قبلا؟ هل كنت وحشا آخر؟ أنا أعرف من كان الفاعل. لم يتبقى سوى واحد، إنه بلوب. لابد أنه كان بلوب. أعد اللقطة، كان مجرد جزء صغير يا أصدقاء. من كان هذا؟ لا يعقل. لكن الآن هانسي مونستر فاز على إلكان ماها في القتال. سأصعد أعلى قليلا لأرى إن كان بإمكاننا رؤية شيء من فوق. هل يوجد هنا وحش بحر يدوي؟ هل خسر إلكان ماها المعركة حقا؟ إذن البحيرة ستكون الآن لوحش البحر اليدوي. لست متأكدا يا رفاق، أو أن إلكان ماها عاد للاختفاء. فقد وضعت كل ثقتي في إلكان ماها، إنه أقوى سمكة في العالم. لكن لا، وحش البحر اليدوي فاز بالقتال. ولكن أين ذهب الناس الآن؟ أين الوحش؟ لا، ها هي اليد، إنها تطل من الماء مجددا. هذا يعني أن وحش البحر اليدوي لا يزال هنا بالبحيرة. إذا ضعوا إعجابي الآن. أنتم على حق يا أصدقاء، الكان ماها الخاص بي هزم على يد وحش البحر الكفي. لم نرى الآن سوى وحش البحر الكفي، وليس الكان ماها. رومي ينادينا الآن. لا، رومي يتصل. شغله فورا، أريد أن أعرف ما يقوله رومي. تمام، مرحبا يا رومي، كيف حالك؟ أنا في طريقي للجزيرة المهجورة حيث يتجه وحش اليد البحري الآن. حلقوا بدرونكم هناك أيضاً. امسحوا الساحل والأقواس الصخرية والضباب الكثيف فوق الماء عند الجزيرة بحيرة. إذا كان الوحش يتواجد هناك حقاً فقد تظهر الدرون حركات لا أراها من هنا. انتبهوا بشكل خاص لحافة البحيرة. هناك يقال إن النشاط في أوجه حسب تقارير قديمة، وتفحصوا أي حركة أمواج غير عادية مهما بدت صغيرة. الأمواج تضرب بشكل أكثر اضطراباً، وكأن شيئاً ما يدور تحت السطح. سأتقدم أكثر، أقرب إلى الشاطئ، أقرب إلى ما يكمن هناك في الأسفل. رومي أغلقت الخط، هل سمعتم؟ هي الآن في طريقها للجزيرة المهجورة وتريد قتال وحوش البحر اليدوية. ماذا ننتظر؟ كلنا نريد رؤية القتال. يجب أن نبدأ الدرون فورا. نفعلها. ضعوا إعجاب الآخر. شاهدوا هذا الفيديو للنهاية. رومي يحتاج مساعدتك الآن. رومي يقاتل الآن وحوش البحر اليدوية مباشرة. وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج. لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا. لكن البحيرة كبيرة جدا، ويفك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أراه، وهناك اثنان آخران، لكن هذا ليس رومي. هل هناك 3 وحوش بحر اليد بالداخل؟ ظننت أنه يوجد وحش بحر يد واحد فقط، لكن الآن هناك 3 وحوش بحر يد. أنا خائف، لا أعرف. لنكمل الطيران. رومي هناك في الأسفل، أليس كذلك؟ بلى، لابد أنها رومي. ترون يا أصدقاء، لابد أن رومي على لوح التزلج. أتعرف عليها من شعرها؟ هذه رومي، هي تبحث بالطبع أيضا عن وحوش اليد البحرية. ترون إنها رومي حقا، هي تقف على لوح التزلج. نانسيستا في السماء وتبحث عن وحش البحيرة، لكن أليس هذا خطيرا أن تكون وحدك تماما على هذه البحيرة الكبيرة بلوح التزلج؟ لقد سمعتم رومي على الهاتف، إنها تريد بشدة أن تهزم وحش البحر، لكن أتمنى أن ننجح في ذلك معا أيضا. لذلك ضعوا إعجابا لي جميعا الآن. نبحث عن وحش اليد البحري ونأمل أن نجده أيضا. لكن البحيرة كبيرة جدا، ويفك لوح تزلج آخر بالأسفل. هل تراه؟ نعم أراه، وهناك اثنان آخران، لكن هذا ليس رومي. يترب أكثر إسزيه. هنا يتساءل من تيكونس. كري بشدة أن أعرف من هذا. دعنا نرى من هو حقا على هذا القارب. حسنا، إنهما مجرد سائحين يهربان، إنهما خائفان. انظر، إنها تذهب اتجاه واحد فقط. أنت تراها، إنهم يهربون، يركضون، يسبحون بعيدا ويجدفون بسرعة فائقة، يريدون بلوغ الشاطئ. يريدون مغادرة البحيرة، طبعا خائفون من وحش اليد البحر. كنت أخاف أيضا لو كان هناك وحش يد بحري عملاق في البحيرة، لكن أين هو وحش اليد البحري؟ هناك، أنتم ترون يا جماعة، هذا وحش اليد البحيري. يمكنكم رؤية اليد، وهذا الجسم اللزج الذي يشبه الدودة. إذا نحن بالتأكيد في البحيرة الصحيحة، لكن السؤال هو أين ذهبت رومي بلوح للتزلج؟ لا أعرف. على أي حال وحش اليد البحري غاص، إنه تحت سطح الماء.
لكننا نبحث عن رومي كانت للتو على البحيرة الكبيرة بلوح التزلج واختفت. ماذا لو حدث شيء لرومي؟ ماذا لو ابتلع وحش البحيرة رومي؟ لا أريد سماع ذلك على الإطلاق، وأنت تعلم أن رومي قوية جدا، إنها لا تخاف من هذا الوحش. ضعوا إعجابا لرومي، أنتم تعرفون، أنتم تستطيعون. لكن أين ذهب الوحش حقا الآن؟ لا يمكن أن يكون قد اختفى هكذا ببساطة. انظروا لأسفل، مركب الشراعي، يمكنكم رؤية الشراع الأحمر. باللون الأحمر؟ لماذا الشراع أحمر؟ سأقترب أكثر، لعلها رومي، لعلها غيرت قاربها. هذا ممكن بالطبع، مع الرياح قارب الشراع كهذا أسرع بكثير. هذه ليست رومي، هؤلاء أيضا أناس يحاولون النجاة. طبعا انظر أين يذهب، يريد اليابسة، فالوحش هناك، يجب أن نطير إلى الخلف. نطير الآن بالاتجاه المعاكس بالضبط حيث غادر الشراعي. نأمل أن نجد هناك أخيرا وحش يد البحر، والآن تعرفون لماذا هذا وحش اليد البحرية، قلت للتو، ها هو وحش اليد البحرية. هل هذا مقرف؟ لكن لا يمكننا فعل الكثير، انظروا كم هو كبير. أولا اليد فقط، ثم هذا الجسد كله، هذه الدودة كلها، أظن طوله 50 مترا، لا أعرف. لا يمكننا بطائرتنا المسير بأي حال طيران تحت الماء. هذه طائرة مسيرة برية مائية، لذلك يجب علينا الآن أن نواصل الطيران ونحذر رومي بأننا رأينا الوحش هناك بالضبط في البحيرة. الآن تفهمون لماذا هذه جزيرة مهجورة. البحيرة كلها محاطة بالجبال، سرية بالطبع، ولهذا انسحب وحش اليد البحري إلى هنا. هناك يعيش. فقدنا وحش اليد البحري، لنبحث على الخريطة أين قد يكون. نطير بطائرتنا المسيرة الآن مباشرة إلى هذا المنارة. من هذا المنار نرى البحيرة كلها. يجب أن ننقذ رومي ونهزم وحش اليد البحري. سنطلق الدرون في 3 2 1. نحن الآن عند المنار في منتصف البحيرة. يمكننا الآن فقط أن نأمل أن تكون رومي هناك ووحش اليد البحري. هل تلاحظون شيئا؟ الماء أخضر سام بالكامل. هذا ليس مؤشرا جيدا، بل هو علامة على أن وحش البحيرة موجود هنا الآن بالذات. لنحلق فوق البحيرة معكم ونبحث عن وحش اليد البحري. البحيرة خضراء مثل ليه هو ده؟ هو وحش اليد البحري. ليه؟ حقا؟ ماذا يفعل؟ لا أعرف، يختفي مجددا. أصدقائي ترون بأنفسكم، وحش البحر يفعل ما يشاء. مع أن البحيرة خضراء مثل البطيخ، يغوص وحش اليد البحري ببساطة. أين رومي؟ ما أعرف أين رومي، لكني لاحظت أن وحش اليد البحري بدأ يخاف منا ببطء. صحيح، أنت محق، إنه يهرب في كل مرة من بحيرة كبيرة إلى بحيرة صغيرة، والآن إلى أصغر بحيرة، وفي كل مرة نرى فيها وحش اليد البحري يغوص، ويغوص أسرع بكثير. ما قلنا في المرة الماضية دمرت سفينة كاملة، الآن نراها وقد اختفت. هذا بفضلكم، لأنكم أعطيتم إعجابات كثيرة، وبهذا تساعدون رومي أيضا. والخبر الجيد هو أننا معكم ومع رومي لدينا فرصة لهزيمة وحش البحر الشرير هذا. انظر هنا على اليسار، هل ترى هذا العشب؟ عشب البحر. ماذا لو كانت يد مختبئة هنا؟ ليس اليد فقط، الوحش كله قد يختبئ تحت العشب. فلنطير الآن معكم أقرب إلى هذا العشب ونفتش بالكامل. لكن احذر، يجب أن تتأكد ألا تدخل طائرتنا المسيرة هناك. سأحرص حقا، فهذه طائرتنا المسيرة الوحيدة. إذا تحطمت فلن يكون لدينا طائرة مسيرة بديلة. إن لمست الطائرة المسيرة الماء انتهى كل شيء، ولن نستطيع مساعدة رومي، وعلينا مساعدتها حتما. علينا أن ننجح معا هنا في الخارج. علينا هزيمة وحش اليد البحري الشرير هذا. انظروا، لكنني لا أرى شيئا. هل ترون شيئا؟ أنا، ها هي اليد، ها هي اليد، ترونها؟ اليد تبرز من العشب من الماء. لقد كنت على حق، وحش اليد البحري يختبئ تحت العشب، لكنه غاص مجددا. ماذا سنفعل باليد الآن؟ الماء أصبح أصفر ببطء، إنه يتغير لونه أكثر فأكثر. أو ربما وحش البحر ينتظر مهاجمتنا، لذلك أفضل التحليق عاليا بطائرتنا المسيرة بدلا من الانخفاض كثيرا. حسنا يسعل ديكلان، ونلقي نظرة على البحيرة بأكملها ونرى اليد في البحيرة. ما أعرف أين ذهبت، أنا أيضا لا أعرف. هل ترون وحش اليد البحري؟ لكن ما ألاحظه هذه المرة هو أن رومي ليست عند البحيرة على الإطلاق. لقد التقينا برومي عند كل بحيرة. لم نجد رومي عند البحيرة فقط. معك حق تماما، سأطير إلى آخر البحيرة، ربما يختبئ رومي على اليابسة. أو أن وحش البحيرة كان فخا، لكننا نقترب بالدرون من النهر. انظروا، يا مقعد وحيد على ضفة البحيرة. سايسيبوز، هذا يدعو للجلوس عليه. ترون الآن لون البحيرة أيضا. هذا عم سبي سمنفع. البحيرة خضراء سامة حقا، بس هناك يسكن وحش البحيرة اليدوي. لقد أطلق رومي وهي تقاتل في التسليم، لكنها تخسر. لماذا تخسر الآن؟ إنها تخسر أمام وحوش بحرية بأياد، وكنت أظن دائما أن رومي هي الأقوى في العالم. ترون يا أصدقاء، طائرتنا تسقط. لا
رومي يدق جرس الباب عندنا الآن، هل تسمعون ذلك؟ ماذا تريد منا؟ علينا حتما فتح الباب. هيا بنا. مرحبا، من فضلكم خذوا هذه الصناديق وأنقذوا صديقي السابق جينو من وحش البحر الشرير ذي شكرا الأيدي. على صناديق الغموض رومي. لكن لماذا جينو حبيبك السابق؟ هذا لم أفهمه بعد. جينو خانني مع صديقتي المقربة ميرا. لم أتخيل أبداً أن جينو سيخونني، وخاصة ليس مع ميرا. نحن الآن منفصلان، لكنني ما زلت أحب جينو، لذلك أحتاج مساعدتكم. وحش البحر اليدوي يلاحق جينو. افتحوا الصناديق وابحثوا عن الدليل بداخلها، هكذا فقط تنقذون حبيبي السابق جينو. اعتنوا بأنفسكم. إلى اللقاء. رومي، شكرا على الأخبار. هل سمعتم؟ رومي انفصلت عن جينو وجينو أصبح حبيبها السابق. لا أصدق هذا إطلاقا. كيف يمكن أن يكون جينو مع ميرا الآن؟ والآن علينا أن نفتح إحدى هذه الصناديق وبداخلها دليل كيف ننقذ جينو. ماذا ننتظر؟ يجب أن ننقذ جينو. انظروا كم صندوق غموض أحضر لنا رومي. رومي أحضر لنا صندوق غموض من كراكن، وعلبة غامضة من سي إيتر، وعلبة غامضة من الكنارة، وحتى صندوق الغموض من وحش البحر اليدوي. ولقد سمعتم رومي في إحدى صناديق الغموض هذه يوجد دليل لإنقاذ صديقها السابق جينو. لكن في أي صندوق الغموض يوجد الدليل؟ هنفتح لكم الآن صندوق الغموض سي إيتر هذا. ابقوا معنا، هذه صناديق الغموض الثلاثة سنفتحها معكم اليوم أيضا. ضعوا إعجابا الآن واشتركوا بقناتنا، فالاشتراك على يوتيوب مجاني. بهذا فقط ننقذ جينو. ونحن نفتح الآن صندوق الغموض في 3 2 1. بداخلها درون. لعلنا ننقذ جينو بالدرون هذه، وحتى جهاز تحكم عن بعد. يجب أن نطلق هذه الدرون حالا ونمسح المنطقة كلها. إذا يمكننا أخيرا إنقاذ جينو. هذه بشرى سارة. ورومي أعطتنا صندوق المفاجآت هذا وبه طائرة مسيرة، وده يعني أننا نستطيع الآن إنقاذ حبيب رومي السابق. ماذا ننتظر؟ يجب أن نطلق الدرون فورا. حلقنا بطائرتنا المسيرة مباشرة إلى مسبح مهجور. تعلمون وحش البحر اليدوي دائما تحت الماء. وانظروا كم هو قذر حقا يبدو الماء. الماء أخضر سام، وهناك أوراق شجر في كل مكان في الماء. صحيح، ها هو وحش البحر اليدوي، ترونه. ها هو وحش بحري يدوي، وهو في هذا الماء الأخضر السام، في هذا المسبح القذر. رومي محقة تماما. علينا إنقاذ صديقها السابق جينو. لكن أين جينو؟ يجب أن يكون هنا أيضا. إذا كان وحش البحر اليدوي هنا في المسبح، مع أن الماء يبدو قذرا جدا. لا أستطيع أن أصدق حتى الآن أن جينو قد خان مع ميرا. لا يا رجل، لا أصدق هذا أيضا، أن ميرا تقف وحدها حقا. ربما يختبئ جينو في هذا المنزلق المائي. فلننظر الآن مباشرة بدروننا. لكن لا أرى أحدا. يمكنكم رؤيته أيضا. لا يوجد هنا أحد على مد البصر. وجدنا وحش البحر اليدوي، لكن أين جينو؟ ما أعرف. وحش البحر اليدوي كان في هذا الماء، ربما يختبئ هنا تحت هذا الحجر. الآن ترون كيف الماء. إيش كانت طائرة. شفتوا شو كان هاد؟ رجعوا شوي، شيء ما مر جنب الدرون. يا له من صاروخ. ممكن. هل كان صاروخ وحش البحر اليدوي؟ ما به. صاروخ من وحش البحر الكفي؟ مستحيل. سنواصل، سنفتش المنطقة. هنا جينو. انظر، هناك جينو. امشي على طول الماء. لقد وجدنا جينو، الحمد لله. رومي، لقد وجدنا جينو. لا هذا العنف يا جماعة، هذا يعني أن جينو يهرب من وحش البحر اليدوي، وجينو في هذا المسبح القذر. إنه بخطر. وحش البحر اليدوي يحاول أكله. لكن هل ننقذ جينو حقا لرومي؟ يدز بلا نتصل برومي ونحرر؟ إذا اتصل برومي فورا. اتصل برومي الآن وأنتم جايين. نتصل برومي. علينا إخبارها أن حبيبها السابق جينو ووحش البحر اليدوي يختبئان في المسبح المكشوف.